مرحبا بكم في الحلقه الثالثه ديال 20 على 20 فلورغا مع وداد. دائما تنكملوا لا بارتي سور لا استراتيجي اي لا كرواسونس، واليوم اون ابورد لو troisième بوين اللي هي لا ميز اون بلاس دون بلانيفيكاسيون استراتيجيك. كيفاش نديروا تخطيط استراتيجي داخل لونتربريز، ولكن اليوم غادي نختصروا داكشي اللي كاين في الاطار المرجعي اللي عندك في الامتحان باش ما نصدعوش راسنا بزاف. وغادي نتكلموا اليوم على ان سول اليمون اللي هو لو دياغنوستيك استراتيجي. وما تنساش في الخط لا فيديو عندي لك 3 تطبيقات على 3 الامتحانات، ومن بعد ما غيبقى عندك فيها حتى شي مشكل. الوغ شنو هو الدياغنوستيك استراتيجيك؟ شنو هي بلاصتو في هذه عمليه التخطيط الاستراتيجي؟ هذا هو اللي غادي نطرقوا له. اول سؤال غادي نطرحه هي شنو هي لا بلاس ديال لو دياغنوستيك استراتيجيك dans le processus de la planification stratégique. Le diagnostic, il doit précéder tout processus stratégique. Ça veut dire s'agit à l'avant. كذلك le diagnostic, il permet d'orienter dans la bonne direction. هذا هو المطلوب. دابا غنشوفوا شنو هي la définition ديال diagnostic. Alors le diagnostic stratégique هي ديك l'opération qui aide l'entreprise à se pencher sur les éléments internes et externes. يجعلوا l'entreprise انها تتحني تقلب شويه في الداخل ديالها، ما شنو مزيان وشنو خايب. كذلك تتشوف المحيط ديالها شنو هما الفرص اللي يمكن لها تستافد منهم، وشنو هي التهديدات اللي يمكن يحصروا لها لاكتيفيتي ديالها. دونك داكشي علاش غادي نلاحظوا ان لو دياغنوستيك كاين دو تيب دو دياغنوستيك. كاين لو دياغنوستيك انترن، سيتادير فاش نقول لك انترن ديال لونتربريز ديال دارك. لونتربريز تتحاول تشوف شنو هما لي فورس ديالها وشنو هما لي فيبليس. لي فورس لانه هما اللي غنعتمدوا عليهم باش نزيدوا لقدام، اي لي فيبليس غادي نحاولوا نداركوهم في المستقبل. كذلك تنديروا ان دياغنوستيك اكسترن نتاع المحيط، لونفيرونمون. كي داير هاد لونفيرونمون، شنو هما الفرص اللي تيتيح ليا، لي زوبورتونيتي، وشنو هما التهديدات اللي خصني ندير منهم اتونسيون، وهما لي ميناس. الوغ هنا غنعطيكم بعض الاسئله اللي يمكننا نجاوبوا عليها باغ اكزومبل من ناحيه لي فورس. مثلا que fait l'entreprise mieux que d'autres؟ شنو تدير l'entreprise احسن من الاخرين؟ شنو اللي تيميزها بالنسبه للاخرين؟ باغ اكزومبل فيبليس، شنو تدير l'entreprise قل من الاخرين؟ ما عندهاش دي ريسورس. فاش تنتكلم لكم على الموارد تنتكلم على الموارد الماليه، الموارد اللوجستيكيه، الموارد التقنيه ايتترا. هذا من ناحيه لي فورس et لي فيبليس. من ناحيه ديال لي زوبورتونيتي et لي menaces on peut aussi se poser هاد لي كيسيون. واش لو مارشي، ركز معايا، فاش نتكلم على لو مارشي تنتكلم على المحيط لونتربريز. واش لو مارشي est-ce qu'il progresse، est-ce qu'il y a une évolution de le marché باش يمكن لي حتى انا جيفولو. واش كاين شي قوانين اللي في الصالح ديالي، واش كاينين شي فرص ديال شراكات مع ناس وحدين اخرين. مثلا حنا المغرب نهج سياسه ديال الاستثمار في افريقيا. الاستثمارات في افريقيا هي بالنسبه بزاف ديال لي زونتربريز سي اون اوبورتونيتي. كمناس، المناس الاولى ديال لونتربريز هي المنافسه. اي وي لي كونكورون. الوغ شنو هما شكون هما، كاين لو نيفو ديال مي كونكورون، واش كاينين ناس اخرين غادي يدخلوا لو مارشي. هاد القضيه ديال لا موندياليزاسيون كنا هضرنا عليها في الفيديو الاخرى، حتى هي سا بو اتر اون ميناس الا ما عرفاش لونتربريز كيفاش تجيري لي شوز. اوكي، دونك هاد دياغنوستيك انترن دياغنوستيك اكسترن. دابا هادشي اللي كاين في الدرس ني بلوس ني موا، وغتلاحظوا معايا غنديروا التطبيق على 3 الامتحانات وغتلاحظوا ان سي تري فاسيل. اوكي allez on y va pour l'examen de l'année dernière، l'examen national ديال الى عقلتو تاع لا بيل في. اوكي غادي نعطيكم واحد لاستوس. خصك تعرف ان لي فورس اي لي فيبليس غادي تلقاهم في لا بريزونطاسيون، غادي تلقاهم بوتيتر في شي حاجه، شي تكست اللي تيهضر على لونتربريز. باغ كونطخ لي زوبورتونيتي اي لي ميناس كيما غادي نشوفوهم في الامتحانات غادي يكونوا تيتكلموا على المحيط ديال لونتربريز. دونك لاحظ معايا مثلا في هذا الامتحان الا بقيتو عاقلين على لا بريزونطاسيون دو لا بيل في، سي ان جروب ملتي فورما سبيسياليزي ايتترا fort de son expérience et de son expertise. Le groupe a réalisé un chiffre d'affaires, etc. شنو حاطين لهم في السؤال؟ relever deux forces de la belle vie. Deux forces شي حاجه ديال l'entreprise باينين، l'expérience et l'expertise.
ما تزيد عليهم ما تنقص، تكتب له اكسبيريونس اكسبرتيز. اوكي الوغ غادي ندوزو للسؤال الثاني. عطاوهم ان طابلو ا رومبلير. هذا بالنسبه لينا سي اون ابليكاسيون باش تزيد تفهم شنو هي اوبورتونيتي شنو هي مناس. مثلا لا hausse du pouvoir d'achat، تعرفوا هي القدره الشرائيه، induit un changement du mode de vie des Marocains. ارتفاع القوه الشرائيه، القدره الشرائيه عند المغاربه غادي يبدل لهم شويه الطريقه ديال لاشا ديالهم. كما تتعرفوا ان الناس بزاف تيمشيو لي سوبر مارشي بحال مارجا لا بيلفي ايتترا. واش بالنسبه لكم هذه سي اون اوبورتونيتي ولا اون موناس؟ سمع الجواب. بيان سور فرصه، لانها غادي تطلع لها لي فون ديالها. اسمع معايا الثانيه، لا فيبليس. ديجا تسمع فيبليس راه باينه. faiblesse du système logistique et du transport du secteur induisant la multiplication des intermédiaires. C'est-à-dire باش توصل une marchandise لعند لا بيلفي كاينين بزاف ديال لي انترميديير، وهذا تيجعل ان لو بري ديال لا مارشانديز تيطلع. Donc c'est une menace. رابعا l'émergence des sites de vente en ligne. Eh oui, la vente en ligne. La vente en ligne, في نظركم c'est تهديد ولا opportunité? Bien sûr, c'est une opportunité. La concurrence déloyale du secteur informel. La concurrence, فوق ما تسمع concurrence فهم ان راه c'est une menace. قلتها لكم قبيلات. اوكي غنمشيو l'examen normal national 2020 rattrapage. تلاحظوا معايا عندكم دو تكست. الا بقيتو عاقله تاع اقبال توجور لو شوكولا، on a envie de manger du chocolat, mais bon bref, maintenant on travaille. Document 1 c'est la présentation de la chocolaterie, et le document 2 on parle du marché marocain du chocolat. لاحظ معايا الدياغنوستيك انترن غيكون هنا والدياغنوستيك اكسترن غيكون هنا. الوغ نشوفوا شنو هو السؤال. الاسئله هي هذه: relever de force. رجعنا التكست ديالي دو فورس. دونك تنتكلم على لا سوسيتي créer etc. elle élabore de manière traditionnelle bon du chocolat, de la confiserie etc. Regardez bien, forte d'un savoir-faire, le savoir-faire de fabrication de chocolat perpétue la tradition de qualité qui fait la renommée. Déjà هنا بعدا عندها ان سافوار فير. يمكن لك تكتب له سافوار فير، يمكن لك تكتب له لا كاليتي دو سون برودوي، ليكزيجونس دون لي شوا دي ماتيير، ليكسبرتيز. ها بحال قبيلات ليكسبرتيز سا اوسي سي اون فورس بور لونتربريز. دونك بريف باش نجاوب على السؤال شنو هما دو فورس. دو قالك دو ماشي ثلاثه ماشي اربعه ماشي خمسه، كاين تيبقى يجد من راسو سي با لا بين. دو فورس c'est l'expertise, la qualité, le leader, la place de leader, زعما هي chef sur le marché. هادو كلهم c'est des forces نتاع la chocolaterie اقبال. une opportunité. alors دابا لاحظ معايا l'opportunité ملي غنجيبها ما غنجيبهاش من هنا، غنجيبها من هنا. Au Maroc, il n'existe pas aujourd'hui de maturité du marché. Ça veut dire que le marché باقي ما وصلش لداك النيفو اللي باغيين فيه. Et ça c'est une opportunité parce que le marché باقي ما تساتوراش. La non maturité du marché c'est une opportunité pour Egbel. Donc هنايا le chocolat étant un produit, la notion prend une dimension plus importante. Et oui, الناس تياخذوا لو شوكولا بور لو بليزير، والناس بزاف حاليا بداو تيقلبوا على لو بليزير. اي دونك سا بو être aussi une opportunité pour bien sûr pour اقبال. غادي نوصلوا للسؤال ديال une menace. alors une menace انا غادي نلقاها هنايا. une menace c'est que la consommation moyenne des Marocains en chocolat est faible. اوكي دونك ها انت عرفتي كيفاش تجبد الاسئله. دابا غادي نمشيو ها هما بيان سور الاجوبه الا بغيتي تشوفوهم، مي لو بلوز امبورطون عندنا هي ندوزو ليكزامان الثالث اللي هي لونتربريز دوليدول. نفس الشيء لاحظ معايا تعطيك اون بريزونطاسيون تعطيك لو سيكتور ماروكان دو لا ليتري سيتادير لو سيكتور اون جينيرال. الوغ غنشوفو شنو هما الاسئله اللي طارحين علينا. اول سؤال énumérer deux forces de Dolidol. deux forces فين غنمشي نقلب عليهم؟ غنقلب عليهم هنا. الفورس الاولى هي لا كاليتي، لا فورس الثانيه انها عندها une importante plateforme logistique où toutes les réponses sont justes. donc une menace pour Dolidol c'est ريش بون كما قلت لكم قبيله. toujours la concurrence reste une menace.
il faut faire attention. Je dois tenir compte de ses concurrents. Hadi, c'est une menace. من ناحية ديال l'opportunité, le marché est dynamique. Ça veut dire محرك لأن الناس تيشريو الديور. كي دي شري الدار ça veut dire تجهيز. كي دي تجهيز bien sûr c'est un chiffre d'affaires pour Dolidol. Voilà mes amis, donc vous avez eu 3 examens. Je pense que le diagnostic, il n'y a pas de problème. Prochaine leçon mes amis, c'est les options stratégiques, la spécialisation. Je vais être rapide. On va speeder. Hein? Ok mes amis, allez bye. معكم coach ديالكم وداد الغراس. تهلاو في راسكم, vous êtes les meilleurs, on est les meilleurs. N'oubliez jamais ça. Donc à très vite pour la prochaine vidéo. Bye mes amis.